أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب يا شيخ سليمان ما شاء الله. وإذ قال إبراهيم رب اجعل البلد آمنا وإذ قال إبراهيم رب اجعل
تبعني فإنه فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه ومن عصاني فإنك غفور نعرف تكبير، نعرف تكبير. الشيخ سليمان شحاب. ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ومن
ماشاءالله ماشاءالله د لاسونه په شوق وځوئ چې الله پاک مو د لاسونو کې برکت واچوي ماشاءالله. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم صوتي. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما بارك الله في صوتك، بارك الله في عمرك، بارك الله في صدرك، معنا كمان يا شهاب. ما شاء الله. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي
صوتك. نعرة تكبير، نعرة تكبير. ختم نبوة، محفل حسن قراءة. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم